ازيكم حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. ترند طاقية السلطان اللي مغلبنا ومحيرنا ومجننا على كل وسائل التواصل الاجتماعي، فيسبوك، يوتيوب، تيك توك، كل الوسائل كده. كل ما افتح حاجة الاقيه قدامي. قلت يلا بقى، مش هزهق لوحدي، لازم ازهقكم معايا، ما انتوا حبايبي برضه. عملت والحمد لله بمقادير طنط نادية السيد او مقادير مش عارفة مين بالظبط. هي حصلت خناقات كده بين اتنين تلاتة، بصراحة مش فاكرة اساميهم. المهم ان احنا نفذناها بالطريقة اللي طلعت ترند والحمد لله، بتاعت نادية السيد. بس في تكات برضو كانت شفتها في فيديو لواحدة تانية، فهقول لكم واحنا شغالين كده، علشان بجد طلعت احلى بكتير من ما كنتي هتعمليها بنفس الطريقة بتاعت نادية. المقادير بتاعتنا: نص كوباية لبن، نص كوباية مية، ربع كوباية زيت، 5 معالق سكر، بياض بيضة وفانيليا. كل ده هنحطه في العجان، ومعلقة خميرة كبيرة او معلقتين صغيرين هنحطه في العجان او على ايدينا طبعا في بولة. ياخد لفة كده يتفسح، وبعد كده هنحط عليه 470 جرام من الدقيق ورشة ملح. هسيب لكم المقادير كلها في صندوق الوصف. معلقتين كبار زبدة طرية، بس مش هنحطهم في الاول، هنحطهم في الاخر بعد ما نقسم العجينة. دلوقتي العجينة اتعجنت معانا وتمام، هنقسمها بقى بالنص كده، سواء بالتقريب او توزني زي ما انت عايزة. وهاخد معلقة زبدة طرية على النص الابيض، وبعد كده هبقى اخد النص التاني على النص الكاكاو. هنضربها بقى كويس قوي. هي طبعا القوام بتاعها بيختلف كده في الاول، وبعد كده بترجع تبقى عجينة حلوة جدا وطرية، وبتكون ناعمة وحلوة قوي يعني بصراحة. النص التاني هحط عليه معلقة ونص كاكاو كده، بس طبعا لازم انخله علشان ما يبقاش فيه اي تكتلات معايا. بعد ما النص الاولاني اتضرب، هي ما بتاخدش وقت خالص على فكرة، عايزة اقول لكم ما خدتش وقت خالص في العمايل، بس بتاخد وقت في التخمير عشان هي فيها كمية سكر شوية، وعشان الجو سقع برضو، فبتاخد وقت يعني في التخمير شوية. هنعمها بقى كويس كده بالشكل ده، واخليها متساوية، وهحطها في بولة واغطيها. وبعد كده هعمل النص الكاكاو بنفس الطريقة. حطيتها برضو في العجانة. انا كنت ناوية اعجنها الصراحة في البولة، بس قلت بلاش اتعب ايدي بقى، لان انا اعصاب ايدي تعبانة اصلا. فقلت ما اجهدش ايدي بقى، احطها في العجان وخلاص. بغطيها بقى بستريتش كده او بفوطة، اي حاجة بس تكون محكمة شوية علشان تخمر بسرعة. عشان تسرعي من التخمير بتاع العجينة ده، تحطيها في الفرن، وتحطي صينية فيها مية سخنة بتغلي تحت، يعني تحطيها هي على الشبكة، وفي صينية فيها مية بتغلي تحت، علشان السخونية بتاعة المية تساعد التخمير. وكل فترة كده بتشيل المية تغيريها وتحطي مية سخنة تاني، هتساعد معاكي ان العجينة تخمر بسرعة. هي بتاخد ساعة او ساعة وشوية علشان تخمر كويس. وكده بعد ما خمرت خدت ساعة وربع او ساعة وتلت علشان توصل كده للحجم ده. لازم طبعا العجينة تخمر كويس جدا، علشان لو ما خمرتش هتلاقيها تقيلة من جوه كده، وطعمها خميرة، مش هتلاقيها مظبوطة معاكي خالص. لازم العجين في الشتاء بالذات ياخد وقته علشان تطلع حلوة وطعمها حلو. على مفرش السيليكون بقى او على الرخامة، هحط رشة دقيق عشان تساعدني بس ان انا افرد العجينة كويس. وهفرد طبعا العجينة البيضة قد العجينة اللي بالشوكولاتة، قد بعض بالظبط او بالتقريب يعني. وبعد كده بظبطها انا بايديا. النشابة اللي بتلف بتكون اسهل بكتير جدا في العجين من النشابة الثابتة، او النشابات الصغيرة دي ما بعرفش اتعامل معاها خالص بصراحة. فالنشابة الكبيرة دي بتساعدني جدا، وهي دي اللي بعرف استخدمها. هعمل برضو الجزء الكاكاو بنفس الطريقة. انا عملتها على الرخامة علشان بس المفرش مش هيكفي ان انا افردها جنبها. بعد كده التكة اللي هعملها دلوقتي دي بتاعت واحدة تانية بصراحة، مش بتاعت نادية السيد، بتاعت صافي يحيى تقريبا او حاجة زي كده. انا زي ما قلت لكم الفيديو طلع قدامي اكتر من مرة واتفرجت عليه كتير. فهي بصراحة هي اللي صاحبة التكة دي، حطت زبدة بين الطبقتين يعني، وحطت برضو على الطبق الكاكاو. الخطوة دي بتخلي العجين مورق معاكي شوية، يعني عامل زي المولتو كده مثلا، او اللي هو الكرواسون، ما يبقاش زي العيش الفينو. بصراحة كانت اضافة جميلة جدا. وبعد كده برضو لما حطت النوتيلا حطت شوية قرفة بالسكر، فانا حسيت انه هيكون افضل بكتير من ان العجينة تبقى فاضية.
او يبقى طعمها عيش بس حاف، يعني مش معقولة هتاكلوا عجين كمية العجين كبير واتنين ملفوفين حوالين بعض. طبعا الفيديوهات كلها هي بتحط بس في جزء بسيط كده النوتيلا. فانا حطيت النوتيلا وحطيت شوية من القرفة والسكر كتير بقى، يعني انا عملته معاملة السينابون بصراحة، علشان يديني طعم حلو، ما يبقاش طعمه سادة ولا يبقى طعمه عيش بس كده حاف يعني. هحط بقى النوتيلا بتاعتي. طبعا عايزة تكتري عن كده ممكن تكتري براحتك. النوتيلا مع السكر والقرفة طعمهم تحفة، عايزة اقولك طعمهم تحفة حلو جدا بصراحة. بس لو خيرتيني بين الوصفة دي وما بين السينابون، هختار السينابون. يعني السينابون بيتعمل وبعد كده بيتعمل له الصوصات وكده، وبيكون طعمه احلى من الوصفة دي. لكن الوصفة ناجحة وبسم الله ما شاء الله جميلة جدا، وبالذات بالتكة بتاعة الزبدة دي بتخليه مورق كده وجميل. افضل طبعا ما يكون ملفوف على الفاضي، يعني يبقى زي الفينو. هنلف بقى الرول كده. انا كان المفروض طبعا القرفه بالسكر ما وصلهمش لحد النهايه قوي كده، كان المفروض ان انا اسيب مسافه كويسه علشان لما اقطع الشرايط تبقى طويله وتتلف معايا بسهوله. بس مش مشكله خالص، كل حاجه بتتظبط عادي. هقطع بقى الشرايط كده. رجعت جبت بس المفرش ناحيه الكاميرا علشان تشوفوها. الشرايط دي المفروض تبقى اطول من كده طبعا، بس مش مشكلة، انا هظبطها بعد كده وانا بحطها في الصينية. لكن لو هتعملي الوصفة اعملي حسابك ان السكر والقرفة لو حطيتيهم يبقوا لجوه شوية، يعني سيبي مسافة شوية عشان تعرفي تلفي براحتك. ولفيتها بقى بالشكل ده كده. هي بصراحة كان شكلها حلو قوي وطعمها برضو جميل، بس زي ما قلت لكم وصفة السينابون بتكون طعمها احلى. ولو هقف اعمل بعد كده هقف اعمل السينابون، مش هعمل دي بصراحة. هظبطهم اهو زي ما انتم شايفين. اهم حاجه ما تكونش الشرايط دي طالعه لفوق، تكون تحت العجين عشان بعد كده يكون شكلها حلو بعد ما تستوي. الصينيه اللي بعمل فيها مقاس 22 ودهناها بالزبده كويس جدا عشان ما تلزقش فيها العجينه. وبغطيها برضو واسيبها تخمر تاني في الفرن. وبحط نفس الصينيه فيها ميه مغليه وبسيبها شويه وارجع اغير الميه تاني. سبتها لحد تقريبا 40 دقيقه لحد ما خمرت وبقت عاليه معايا. دي صفارة البيض اللي احنا سبناها من البيضة. بحب احط عليها شوية نسكافيه بيديها لون حلو جدا. هو ما بيدوبش من الاول، انت بتحطيه وتقلبي كويس جدا وتسيبيها بقى فترة. يعني على ما العجينة تخمر كده شوية هيكون هو داب. وبعد كده بحط شوية لبن برضو، وبعد كده بلمع بيها الوش. النسكافيه بيخلي طعم العجينة حلو جدا، ما بيخليش اي طعم خالص لصفار البيض. وبيدي لون تحفة زي ما انتم شايفين كده. خدت في الفرن 25 دقيقة بالظبط وطلعت بالشكل ده. بعد ما بتطلع بدهنها بقى دهنة زبدة او سمنة بلدي. انا دهنتها سمنة بلدي بصراحة. وبعد كده هغطيها بفوطة على ما الولاد ولعوا على الشاي. وبعد كده ما صبروش على طول، قالوا لي يلا يا ماما خلصي بسرعة علشان عايزين ناكلها مع الشاي. كده كان عدى عليها 10 دقايق، خلاص طرية وجميلة جدا. مستوية حلو جدا ولونها جميل. شكلها حلو قوي متحمرة كده من فوق ومن تحت. وبصراحة لما قطعتها كمان كانت احلى واحلى في الشكل يعني. وكمان ريحة القرفة كانت قلبة البيت، عايزة اقول لكم تكة القرفة بجد فرقت. وطبعا دهنة الزبدة بين الطبقات اديت لها توريقة كده وطعم حلو جدا. لو عملتوها انصحكم ان انتوا تحطوا الزبدة بين الطبقات وما تسيبوهاش سادة عشان ما تبقاش عاملة زي الفينو. هوريكم كمان شكلها من جوه. شكلها كان تحفة بصراحة ومغري جدا. وطعمها كمان كان حلو وطرية. وما قعدتش بصراحة، انا اول ما خلصتها على طول كان الشاي جاهز وكل واحد خد له قطعة كده وبسم الله ما شاء الله. خلصت على طول. شايفين شكلها حلو ازاي؟ مورقة وجميلة جدا وطرية. اتمنى يكون الفيديو عجبكم. لو عجبكم ما تنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب وتفعلوا الجرس عشان يوصلكوا كل جديد. اشوفكم على خير.